Bonjour et bienvenue dans la formation SIGE. Aujourd'hui, nous allons voir comment saisir les factures les achats règlement par la banque. Donc, on a les factures, on a trois factures, la date de la facture, le numéro de la facture, hors taxe, TVA, TTC, le fournisseur, le paiement, la date de paiement. Donc, on le SIGE. Donc, premièrement, la première facture, on a la date le 7-3-2020. Le 7-3, numéro de la facture 12-20. Donc, on le 7-3. Donc, on le 7-3, le jour 7. Tabulation. On a le numéro de la facture 12-20. Voilà, tabulation. Donc, numéro de compte 6111. 6111 40. Tabulation. Donc, il طلع automatiquement. Donc, une fois دخلنا le numéro de compte, تعطينا هو automatiquement la désignation achat de marchandises. Donc, il suffit باش نكليكيو عليها. Voilà, نحيدو هاد جروب 1. Tabulation. عندنا le montant 6000 dirhams. Voilà, هو هذا عندنا le montant 6000 dirhams. عندنا التيفيا 1200. Donc, le compte ديال التيفيا هو 34 55. 34 55. Voilà, نكليكيو عليها. Donc, كنديروها في الديبي هي 1200. دونك اوتوماتيكمون هو كيطلع لينا كيعطينا لا سوم اللي هو 7200. دونك ابخي غادي نديرو فورنيسور 44 نحطوه في الكونتيا. ديجا كنا كريينا لي كونتيا. دونك 44 11 30. دونك هو اوتوماتيكمون عطانا لو بلونتيير اللي كنا درنا. دونك حنا عندنا لو فورنيسور عزيز. دونك غادي نكليكيو على فورنيسور عزيز ونعاودو نكليكيو عليه هنا. فوالا دونك حنا سيزينا لا بروميير فاكتور في لو جورنال ديال لي زاشا. دونك هاد لا فاكتور مخلصه بلا بنك. دونك مخلصه في لو 3/4/2020. دونك غادي نمشيو لو جورنال ديال لا بنك 3/4 le journal de la banque. Voilà, 3/4. Fournisseur 11 fournisseur عزيز قلنا 7200. Voilà, donc automatiquement كيعطينا la banque centralisation. كيعطينا النيميرو يسوفي باش نكليكيو عليه. Voilà, donc كيعطينا centralisation ديال 7200. Après غادي نمشيو la deuxième facture. Donc la deuxième facture عندنا في le 13/2. Donc غنمشيو le 13/2 journal ديال les achats. Tabulation, numéro de la facture عندنا 66/20. Pardon. Tabulation 6111 40. Achat de marchandises. Voilà, et le groupe 1. Tabulation عندنا le montant ديال la facture هو 3000. TVA 600, TTC 3600. donc عندنا 3000. Voilà. Donc le compte 34 55 ديال TVA récupérable 40. كليكيو عليها. شحال قلنا عندنا 600. دونك اوتوماتيكمون كيطلع لنا 3600. fournisseur حسن. دونك غنمشيو للكونتيير 44 11. فوالا فورنيسور حسن هو هذا. غنكليكيو عليه ونعاودو نكليكيو هنا. طابيلاسيون انتري.
فوالا. دونك حنا سيزينا لا دوزيام فاكتور ديال لي زاشا. دونك هاد لا فاكتور باش تخلصات بلا بنك، تخلصات في لو 6-3. دونك لا ميم شوز غنمشيو لو 6-3 ونسيزيو لا فاكتور ب 3600. لو 6-3 نمشيو لا بنك. فوالا لو جورنال ديال لا بنك. لو 6-3 تابيلاسيون 44-11 فورنيسور قلنا حسن. دونك غنكليكو عليه. فوالا شحال عندنا 3600. فوالا كنكليكيو عليه اوتوماتيكمون كيطلع لينا لا بنك لا سونطراليزاسيون ديال هاد لو موا. دونك غنمشيو لا تروازيام فاكتور. دونك عندنا فيها 6000 درهم تي تي سي، تي في ا 1000 درهم، اور تاكس 5000 درهم. دونك لا دات ديالها لو 15/6. دونك غنمشيو لو جورنال ديال لي زاشا لو 15/6. 15/6 فوالا لي زاشا. لو 15 numéro ديال لا فاكتور 66/20. دونك 66/2020. طابيلاسيون numéro de compte 61/11/40. achat de marchandises. voilà عندنا 5000 درهم. دونك غادي نحطو 5000 درهم. من بعد عندنا 34/55 état TVA récupérable sur les charges. دونك عندنا 1000 درهم. دونك اوتوماتيكمون كيطلع لينا 6000 درهم في التي تي سي. دونك هي هادي عندنا 6000 درهم. لو فورنيسور اللي عندنا فورنيسور رشيد. دونك غادي نطبيو 44/11 ويطلع لنا البلونتيا حنا ما عارفينوش. فورنيسور رشيد 44/11 303. اوكي وغنكليكيو على فورنيسور رشيد. فوالا لو ريغلومون. تخلصت هاد لا فاكتور par banque في لو 7/7. دونك غنمشيو لو 7 لو موا 7 ونسيزيو هاد لا فاكتور. فوالا دونك لو عندنا لو 7. دونك غنمشيو للفورنيسور 44/11 قلنا. باردون غنمشيو للكونتيير باش يطلع لينا لو فورنيسور 44/11. فورنيسور قلنا فورنيسور رشيد. فوالا كنكليكيو عليه. شحال قلنا عندنا 6000 درهم. فوالا دونك اوتوماتيكمون كيطلع لينا السونطراليزاسيون. ونتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. ولا عندكم شي كومونتير ولا شي تساؤل خليوه لينا في كومونتير.